السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة وفي الكروشيه. ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض غرزة جديدة جدا، ان شاء الله تكون سهلة وبسيطة. سهلة جدا على المحترفين، يقدروا يستخدموها في شغل كتير، وكمان المبتدئين ما شاء الله يعني تقدروا تتعلموها بسهولة جدا. لانها يعني غرزة بسيطة جدا جدا تنفع الحياة كتير اوي. طبعا زي ما وعدتكم بنبتدي العينة بتاعتنا يا بعدد زوجي يا بعدد فردي. انا هبدأ العينة معاكم ب20 سلسلة، وهضيف عليها 3 سلاسل، هيبقوا 23 سلسلة. يعني العينة بتاعتي هتبقى عبارة عن عدد زوجي من السلاسل، وبضيف عليهم في الاخر 3 سلاسل. تمام. ببدأ اشتغل اول صف معايا عبارة عن 5 عمود بلفة سلسلة، اسيب تحتها سلسلة، واشتغل تاني 5 عمود بلفة، واسيب 5 عمود بلفة سلسلة، اسيب تحتها سلسلة، وبعدها 5 عمود بلفة سلسلة، وهكذا لغاية لما اخلص اول صف معايا. تمام. طبعا اهو زي ما انتوا شفتوا اشتغلت 5 عمود بلفة سلسلة، 5 عمود بلفة تانيين اهو، وهرجع اعمل سلسلة، اسيب تحتها سلسلة، وارجع اشتغل 5 عمود بلفة تاني سلسلة لحد ما اخلص الصف كله، وارتفع 3 سلاسل، وبلف الشغل بتاعي.
طبعا الصف الأول لازم بينتهي معايا ب3 عمود بلفة مش بينتهي ب5 تمام، وبرجع ارتفع 3 سلاسل والف الشغل بتاعي، بشتغل فوق كل عمود عمود، هيقابلني طبعا فراغ بشتغل فيه عمود وفوق العمود اللي بعده عمود، يبقى انا لما لفيت الشغل هبتدي اعمل 5 عمود بلفة تمام، وبرجع اخد لفة وادخل في الفراغ من ورا العمود اللي انا عاملاه، هاخد 5 لفات واخرج منهم مرة واحدة زي ما انتوا شايفين في الفيديو بالظبط، وبعد كده برجع اسيب عمودين وبدخل في التالت واعد 5 عمدان وبرجع اكرر نفس العينة تاني. طبعا زي ما انتوا شايفين برجع الف الشغل بتاعي وارتفع 3 سلاسل واعد 5 عمود بلفة وبرجع اكرر نفس العينة فوقيها بالظبط، بس هتبقى بالمعكوس تمام، ده هيكون التسلسل بتاع العينة بتاعتي لحد ما اخلصها خالص.
ده بيكون شكل العينة بعد ما خلصتها، بتبقى مختلفة كده في خلاف بعضها. اتمنى فعلا الفيديو يكون عجبكم واتفرجتوا عليه لحد اخر الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.